إذن إخواني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناة كيف تعمل. إذن اليوم سوف نحاول أن نبدأ سلسلة دروس الأكسس. اليوم غادي نشوفوا إن شاء الله كيفاش نكريو إن طابل، وعلى بركة الله نبدأ. إذا كما تتعرفوا بعدا، أول شيء هو أن الناس اللي خدامة واللي بحال بغينا نقولوا لو موند بروفيسيونيل، او موان خص يكونوا عندك واحد 3 ديال لي لوجيسيال اللي ساهلين، هما ديال مايكروسوفت اوفيس، الوورد، الاكسل، الاكسس. الدور ديالو هو لا كرياسيون ديال لي باز دوني. الاكسس هو اسهل باز دوني اللي ممكن الناس تخدم بها. اذا على بركة الله نبدأ. اول شيء ندخلوا الاكسس، غادي نمشيو لهاد لابارتي هنا، غادي نكليكيو على باز دو دوني فيد، ياك غنجيو لهنا لو نون دو فيشي وغادي نكريو. اذا غادي نحاولوا مثلا غنصاوبوا انا وياكم ان شاء الله، غادي نفكروا غادي نصاوبوا اون باز دوني ديال اون فاكتور باغ اكزومبل، نسميوها فاكتور. كيفاش نبدا نستوكي لي فاكتور ديالي ونصاوب لي فاكتور ديالي ونخليهم عندي ونيديتيهم في الاخر ان شاء الله. اذا اول شيء غادي نكتبوا لو نون ديال الفيشي هنا وغادي نديرو كري. اذا غادي تعطينا هاد لا فونيتر هادي، غادي نجيو غادي نفيرميو هادي، يا اما غادي نفيرميوها ونجيو لهنا نديرو هاد مود كرياسيون، يا اما نكليكيو نيشان هنا على مود كرياسيون. دونك غادي نسميو لا طابل الاولى. اذا الا كنا باغيين نديرو لا فاكتور، اول شيء خصنا نعرفوا شنو هما لي زيليمون كي كونستيتوي هاد لا فاكتور. دابا ملي تنشد اون فاكتور قدامي اش تنشوف اول حاجه كاينه اون دات، كاين لو فورنيسور ولا لو كليون اللي غنعطيه لا فاكتور، لو كليون اللي غنعطيه لا فاكتور. عندي لونطيت ديالي حتى هنايا فيه خص يكون فيه جميع المعلومات، فيه ليدونتيفيون فيسكال، الريجستر د كوميرس، لو غيب ديالي. تنجي تنشوف كما قلت لكم لو فورنيسور، لادريس ديالو، لي ميل، لو تليفون مثلا. ولا هبطنا شويه لتحت غادي نلقاو مثلا واحد لا ريفيرونس، تلقاو شنو تفاكتورا، مثلا لا مارشانديز اللي تفاكتورات فيها اون ريفيرونس، فيها لا ديزينياسيون ديالها، فيها لا كونتيتي يونيتير، وفيها لو مونطون ديال كل حاجه، يعني كونتيتي، مونطون، ديزينياسيون اي ريفيرونس. تنجيو في الاخر تلقاو لو مونطون توتال ديال المونطون اوف تاكس، وتلقاو لا تي في والمونطون تي تي سي. وكاين الشيء المهم الثالث اللي هو لو مونطون خصو يكون مكتوب اون شيفر اي اون لتر. دونك هذه هي لا فاكتور، هذه لا فورم ستاندار ديال اون فاكتور. ونسينا واحد الحاجه اللي هي مهمه، كاين ان نيميرو دو فاكتور حتى هو خصنا ناخذوه اون كونسيديراسيون. دونك هذا الشيء هو اللي ممكن نقولوا على اون فاكتور. دونك غادي نبداو، غادي نسميو لا بروميير طابل. اذا دابا قبل ما نكريو لا طابل ديالنا خصنا نعرفوا لا لوجيك كيفاش يخدم لاكسس. اذا اي حاجه مثلا اوموجين خصني نديرها في اون طابل بوحدها. مثلا بحال دابا بغيت كما قلت لكم كاين فورنيسور، الا عاود رجع عندي هذا الفورنيسور ما نبقاش ندخلو كل مره، خصني تكون عندي واحد لا باز دوني ديال لي فورنيسور ولا لي كليون اللي تنتعامل معاهم باغ اكزومبل. دونك غادي ندخلهم، تنسميهم لي كليون، تنحط لي كليون ديالي في اون طابل. دوزيام شوز بالنسبه لي كونتيتي ولي ديزينياسيون، هادو سو سون بحال بغينا نقولوا دي زيليمون كي سون هوموجين. دونك حتى هما غادي ندير لهم في اون طابل.
عندنا النيميرو دو فاكتور، لا دات، المسائل الاخرى مثلا لو مونطون اون شيفر اون لتر. غادي نشوفوا كي غنديروهم، سواء نديروهم في اون دات ولا سواء غادي نبداو نخرجوهم غير في ليطا ديالنا. اذا غنبداو مثلا نبداو اول حاجه باش نصاوبوا اون فاكتور، خصنا نعرفوا شكون هو لو كليون اللي غادي نبعثو. نديرو باغ اكزومبل نسميو لا بروميير طابل نسميوها كليون. دونك ها هي اوكي. دونك اول حاجه عطانا هنايا النيميرو اوتوماتيك. دونك هذا النيميرو تيتعطى باغ ديفو، دونك نخليوه، بغينا نخدمو به نخليوه. دونك لو كليون ديالي شنو ممكن تكون هنا في المعلومات ديال لو كليون. كاين مثلا نقولوا لهاد الكليون ديزينياسيون هي اول حاجه، يعني ديزينياسيون ديال لو كليون. ديزينياسيون هاد ديزينياسيون هنايا قدامنا كاين لو نون ديال لو شون وهنا لو تيب ديال لي دوني. دونك الديزينياسيون عندي هنايا بليزيور تيب ديال لي دوني. دونك خصني نعرف كل حاجه علاش تصلح، بلا ما نبقى ندوز عليهم بواحد دابا نقولوهم لكم. من الاحسن نخدموا بهم. اول حاجه ديزينياسيون تيكون فيها تكست، يعني تكست الفا نيميريك، غادي ندخلوها تكست. غير هنا خصني نحطي لا طاي ديال هاد لو شون، شحال فيه 255 كاركتر. يعني هاد لا ليست ديال لي فورنيسور راه ما خصنيش نفوت 255 كاركتر. سينو لا بغيت نفوت 255 نقدر نديرو ميمو كيلكو سوا الكاركتر اللي عندنا. دونك غادي نخليو حنايا غير تكست. نمشيو مور ديزينياسيون غادي نديرو ادريس. دونك هاد لادريس غادي نشوفو لو تيب ديال لي دوني ديالو، حتى هو غادي نخليوه تكست. ولكن 255 جو كخوا ما تقدناش الا كانت عندنا شي ادريس طويله. دونك من الاحسن نديروه ميمو. عندنا النيميرو دو تليفون، نيميرو التليفون. دونك سوا غادي نكتبوه نيميريك، غير في لو كا الا كتبناه نيميريك ديك لو زيرو في الاول راه غيبقى يسوبريمي، ما تيعرفش هو زيرو في الاول. دونك من الاحسن نخليوه تكست. عندنا هنايا مور التليفون عندنا باغ اكزومبل ايميل، نخليوه حتى هو تكست. دونك هادو هما الاشياء اللي ممكن نهضروا عليها كاع في لا طابل، في اون طابل ديال لي كليون. دونك هنا قلنا النيميرو سي ان نيميرو اوتو، لا ديزينياسيون ديال هاد لو كليون، لادريس يعني لو نون ديالو ولا لو نون اي برينون ديال الكليون، لادريس، تليفون اي لي مايل. كاين واحد الحاجه مهمه هنايا بالنسبه لاسيزي ديالي، ممكن هنا نحط سكون نابيل دي ماسك دو سيزي. هاد لي ماسك دو سيزي باش مثلا في هاد النيميرو التليفون ولا لي مايل ما يبقاش يكتب ليا شي واحد شي تخربيقه ماشي هي هذيك. دونك بالنسبه لنيميرو التليفون ديالي ممكن نجي هنايا نكتب تكست ونجي لتحت هنايا ونقلب على ماسك سيزي. دونك ها هي ماسك سيزي، غادي نحط الكورسور ديالي هنا وغنمشي لهاد لي 3 بوين هنايا. دونك في هاد لو كا ديال ماسك سيزي عطاني هنا الميساج لا طابل دوا دابور اتر انغوجيستري، نديرو له وي. فهاد الماسك سيزي ها هو عطينا دي ماسك هنايا، كاين الكود بوستال سيكوريتي. لا عندنا نيميرو التليفون، نيميرو التليفون فيه هنايا شحال. دونك هذا صالح لنا حنايا، فيه 10 ديال لي شيفر، دونك صالح لنا حنايا نخدمو به. دونك غادي ناخذوا هاد نيميرو التليفون ونديرو عليه سويفون ونخليو هذا ونخليو اسباس الكاركتير ديسباس ريزيرفي. دونك هنا الا بغينا نتيستيو هنايا غادي نشوفوا هنايا كيفاش غنكتبوا.
لاحظتوا هنا تيعطينا تيليميتينا في الكتابه. دونك غنكتبوا 06 61 01 02 باغ اكزومبل 03. دونك حنا لو تيست ديالنا درناه مزيان. بغينا نبدلوا هذا الماسك تسيزي ممكن نبدلوه، يعني نزيدوا الزيرو هنايا ولا ندخلوا نديروا 3 الاصفار ونمشيو. دونك على حساب اللي بغينا نديرو. دونك نخليو هكا ونديرو سويفون. هنايا واش بغيتي تونغوجيستري سو فورم دو سامبول ولا هنا سون سامبول، يعني بغيتي تونغوجيستري تخليه هكا اللي بغيتي يبان لك في لاطابل يبقى هكا ولا بغيتيه يبان لك هكا. دونك من الاحسن نخليو السون لي سامبول دون لو ماسك، يعني ليميتيو الناس في الكتابه ولكن نخليوه هكا. سينو بغينا نخليوه بحال اللي درنا بحال هكا افيك دي زيسباس نخليوه اللي بالكم. دونك حنا نحاولوا نحيدوه ونخليوه هكا. سويفون اي تيرميني. دونك ها هو الماسك تسيزي ديالي دار. دونك هنا غادي نجي نحط ليميل ديالي عاوتاني، غادي ندير له نفس الشيء. غادي نجي هنا ماسك تسيزي وغادي نكليكي على هاد لي 3 بوين وندير اونغوجيستري لا طابل ونشوف هنايا واش كاين عندي. هنايا ان ايميل. دونك هنايا كاين مو دو باس دات هذا اور ايميل نيميرو التليفون. اذا بالنسبه للايميل ما يمكنناش نديرو فيه ان ماسك تسيزي. علاش؟ لانه غادي ليميتينا في لاسيزي وما يمكنناش نعرفوا الايميل شحال من كاركتير فيه وشحال من. دونك اول حاجه اللي خصنا نديرو عندنا حل اخر. عندنا الحل اللي ممكن نديروه بحال الماسك تسيزي. غادي نديرو فاليد سي. غنمشيو لهاد لابارتي فاليد سي et message si erreur. بالنسبه لا كونديسيون دو فاليداسيون هي هذه. دونك ها هي valide si est nul ou خصو يكتب لنا كوم سا quel que soit le caractère هنا وتكون واحد لاروباسك وموراها quel que soit un autre caractère وموراها بوين موراها كوم واحد لي كاركتير واحد اخر يا اما كوم يا اما اف ار اي با. دونك هنا غادي نجيو نديرو ميساج سي ايرور. دونك غادي نشوفوه. دونك ميساج سي ايرور غادي نكتبو اونطري l'adresse. غادي نشوفوا message si erreur. غنكتبوا entrer l'adresse de messagerie avec un signe arrobasque et le nom de domaine. donc هذه هي الريغل de validation ديال l'adresse email. من بعد ما درنا لا كرياسيون ديال هاد لي شون هادو دونك غادي نحاولوا نتيستيوهم. غادي نكليكيو على اونجستري هنا وغنجيو هنايا نديرو افيشاج. دونك ها هو هنا. دونك لي كليون عندهم ان نيميرو اوتوماتيك. مثلا ان كليون باغ اكزومبل ناخذ سوسيتي مثلا مثلا كو سوفا كو ما عرفناش واش كاينه ولا ما كايناش ولا نخليوها هكا ونجيو لادريس هنا نكتبوا اي حاجه مثلا 15 غو شي حاجه. دونك نجيو النيميرو التليفون 06 61 45 28 26. بالنسبه للايميل غادي نحاولوا نتيستيو.
نديرو شي كلمة، مثلا نديرو صوفا ونحاولو ندوزو. تيعطيني message d'erreur, entrer l'adresse de messagerie avec un signe arrobas qui est le nom de domaine complet par exemple frank هذا. دونك هادشي اللي كاين. الا عطيناه مثلا هكا ودرنا له الجيميل ونشوفوا ميساج ديرور، دونك عطانا ان اوتر ميساج ديرور. الا زدناه بوين كوم ونشوفوا واش غيدوز. اذا شتو ها هو داز. اذا هذا هو اول درس في لاكسيس، وشكرا على المتابعه، والناس اللي ما شاركاتش مرحبا بها تشترك، وان شاء الله راجعين دروس اخرين في دي دومين اخرين، وشكرا.